الحسين. سياق الإمام الحسين. الشهادة استشهدت يوم الطفوف، وقسمة دلاء الحسين وفاتت، يعني صار حسين فوق الشهيد، والشهادة اللي لفظت اسمه وماتت. شوف وصف على الشمس وقت الكسوف، هي مكسوفة الشمس لو خافت. هذا راس حسين يركع للإله وتاخذ النور بركعته ونارك، وانت تسأل ليش بالقصة وسام؟ هاي مختومة القصص من ركعته، يعني مختومة الشمس، يعني مختومة الشمس من راسه نور، يعني فوق الشمس ختمت قصته. انا شكك بالرسم وجه الحسين شلون شافه حتى يرسم صورته. انا ادري الرسم من نسج الخيال ورجفة الريشة بخيالي ورسمته، انسجت دم النحر ويا الجفوف، وطلع عباس ويفور بغيرته، وصار عين حسين وحارس للجفون، ومن دموع الصبط تارس جربته، وفاطمة بقصته وتلولي بالرضيع، وزينب الحوراء رسمت وجنته. وانا رحت الكربلة مو الا زور، انا رحت الكربلة مو الا زور، وراح اوضح واقنعك بالصورة. حسين دمي ودمي من دمي يزور، يعني ويا النبض روح الزورة. الهوى يشم حسين، الهوى يشم حسين لو رايد يعيش، والنور يشرب نور من يم نوره. حسين من ينشف حبر وقت الشعور، حسين اسمه ينزف على الصورة. اسأل الفقرة، اسأل الفقرة ويتامه والملاس كلها تشبع من يمر عاشوره. حسين ما ينشاف بيه احنا نشوف، حسين ما ينشاف بيه احنا نشوف، يعني نعمه وما نشوف بدونه. الشعر يم حسين يشحذ قافياته ويقول لي يا شاعر وصل مضمونه. حسين جنه لكن بحبه يفور حسين حتى الكفر ويحبونه. وانت بعد البسمله اكتب حسين، شوف اسمه شلون شم البسمله. حسين مني ودقق بمعنى الحديث، وهو ما ينطق هو ولا جامله. اذا يعني حسين، اذا يعني حسين من روحه اكيد، واللي هسه مسلم بالصلاه يرتله. وصعد نحر حسين، وصعد نحر حسين لشفاف الرسول، ونقطت قصة دمع من قبله، ونقطت قصة دمع من قبله.